filles. هاهي. Grand bisou et merci beaucoup beaucoup نتوما اللي درتوا لي courage. Et merci beaucoup pour les commentaires. وسمحوا لي الا ما جاوبتش شي واحد في ال commentaire, j'arrive pas. Je vais essayer, je vais faire le possible باش نجاوبكم كاملين ان شاء الله. ونموت عليكم كاملين وبوس عليكم toutes les wilayas من 1 حتى ل 48 bien sûr. Le sujet تاع اليوم c'est bien الكنة, كاع راكم تقارعوا له. مرت خوك avant et après, قبل ما تجيبوها وكي تجيبوها. قبل ما تجيبوها تكونوا خاطبينها مونكي لك كاع ال respect, تعيط لك غير اختي, وإلا كنتي كبيرة عليها هذاك بعدا اللي ما تامنيش عقلك, تقول لك حبيبه, تترخاي, تحس بروحك انت هي ما عادش شكون, تولي كي داك البغريره اللي خرجتها الخميره. الا صابتك في حمام activé تخرج هي الاولى باه تخلص عليك. الا صتيها في صالون انت تحلفي وهي تحلف تخلص عليك. وإلا تلاقيتي بيها في كاش عرس تكوني معروضة وتشوفك كاع البنات ينوضوا يشطحوا على الموسيقى ويتهولوا, راكم عارفين عراسنا كي دايرين, الا هي هاك رزانه وتقالاو باه تقولي انتي خويا شراه داي ما شاء الله ملايكة. تتغيظك تقولي لها نوضي شطحي فوجي كي تيكي البنات, تقول لك ما نعرفش. تعرفش هي ترقص في العريس, هي تامن تجي عندكم عاد ترقص قبل موسيقى زال الحال. وهذاك خوك اللي باغي يديها هذاك نهار العرس تاعو oublié باللي عندك خوك, تكمل الاخوة. من تجيبوها لعندكم وتوصل للدار ليمة الاولين ولا les premiers mois ولا العام الاول كاع ما تتبدلش, تقعد هي هي تغسل عليك المواعين, تسيق عليك, تخبي عليك الاسرار, كان عندك شي rendez-vous تخبي عليك, سبك تهضري في تليفون تخبي, دير لك غير هاك. هي راهي غير تتمسكن باه تتمكن. وديري في راسك مليح الا كانت عندها الحمات راهي تدعي لك ليل نهار باه تتزوجي, ماشي حبا فيك، باه تخوي لها البلاصة، تعرف كي دير تنفرد بالعائلة وبالام. مين تقدم وتولد الولد الاول تغرس les piliers, تعرف روحها بلي متانت قاعدة توري لك الوجه الاخر، تبلاصي الماسك وما تعرفيهاش، تولي مي تهضري معاها قال لك غير هاك جواب وما تريبونديش. تبغي تهضري مع خوك غير توقفي توقف حداك تحوس تفهم شكاي. وإلا صابها ربي مسكين وعطاك الدراهم قدامها ذاك النهار نهارو قدامك ما تقول والو. بصح entre حبتي انا مسكين على خي غادي طيب ماشي مشكل. والشابة كاع مين تبغي شي حاجة وتقولها قولي له، تكوني رايحة كاش بلاصة ولا تقولها قولي له زعما حضري معاه قنعيه، وتجي وتفوكرك وتقول لك والله لا حاولته وما بغاش. تحسبي براني يا خياتي، تفوكري. شكون هذا اللي قلتي له حاولتي؟ تقول لي هضري معاه دوك نعاود نهضر معاه نشوف كي ندير. تحسبي راكي داخله l'établissement تحوسي على الخدمة، تولي هي السكريتير لازم تستأذني من عندها كاش الهضرة. بصح نقول لكم حاجة البنات بيناتنا مليح له غزات فيه مليح لهم. على ما داروا فينا من كنا في الدار، من كنا صغار. انا من عندي الله يطيقك عليه يا بنيتي، كوليه حنا وبصل على راسك، اخطونا برك، خلوني هانيين. Bisous لكاع البنيات، وراني غير نضحك معاكم، وبوسه كاع نسا خاوتي ونموت عليكم من الصغيرة للكبيره، وبوسه كاع نسا خاوتكم نتوما ونسا خاوت العالم كله. وخوك يبقى toujours خوك، وكما يقولوا المصاروة عمر الدم ما يولي مية، وهذيك راهي اختك، ولادها راهم خاوتك، راهم عندكم le même nom، وما كاش مدار ما تخلاش من المشاكل لازم، وهذه هي العيشه. لو كان ما يكونش فيها المشاكل ما تكونش حلوه، obligé. وحنا العربيات بعدا فينا الرحمة شويه، ومسلمين مازال فينا الخير وفينا الحنانه. القاوريه من طبط عليها وقلت لها je veux mon frère، تقول لك راه برا. الا بغيتي تهضري مع خوك تلقايه برا، خوك تشوفيه بال rendez-vous كالطبيب. Bisous لخوتنا كاملين وخوت الوليات كاملين، والله يسترهم ويحفظهم. وش باغي نقول لكم؟ Merci beaucoup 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 beaucoup، ما كاينش لا ما لا نهايه. وميرسي لكاع les ولاية راكم تلوموني وتقولوا لي انت ما قلتيش هكا وما قلتيش مستغاليم وما قلتيش. انا غادي نقول لكم الشلف ادرار، شلف الغواط، ام البواقي، باتنا، بجايه، 07، نسيت 07 وين، بشار، بليده، بويره، تمراست، تبسة، تلمسان، الحضر الغاليين bien sûr، تيارت، سيدي خالد، تيزي وزو، القبائل الحرار، العاصمة، الحضارة والرقي، 17 الجلفة bien sûr، 18 جيجل، سطيف، سعيدة، سكيكدا، toutes les ولايات. شقدني نحسب حتى نوصلو الغليزان. بوسه البنيات بلادي، بوسه لولايتي العزيزه، من الرمان حتى البرمضيه. Merci beaucoup، واستناوني ان شاء الله مازال نجيب لكم جديد. راني مريضه شوية وعيانه، mais قارعوا لي، غادي تشوفوا من عندي جديد. فاطمة toujours، و merci beaucoup، ونبغيكم بزاف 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 بزاف.